كالعادة ولا لا تقطع عنا عادة، انشيلوتي ما يخسرش ضد البايرن للمرة التاسعة في تاريخه. ماتش محترم على الاخر في كلاسيكو اوروبا بين الريال والبايرن، في ماتش يليق بعراقة الزوز فرق. الريال كالعادة كما عودنا يبدا الماتش يقبل في اللعب، ومن اول كرة تقريبا في ظهر الدفاع ب assist خرافي من توني كروز، فينيسيوس يخرج راس راس والهدف الاول في شباك نوير. في الشوط الثاني البايرن كان خير، نوع من الهجمات نتاعو، كرة على اليسار من ساني يدخل ويراوغ ويشوط كرة يعدل بها النتيجة. بعدها بزوج دقائق موسيالا يراوغ في التسويد، ضربة جزاء للبايرن وهاري جول يسجل الهدف الثاني. البايرن بعدها ضيع برشا فرص، والريال كالعادة من كرة واحدة يسجل هدف التعادل بعد ضربة جزاء من فينيسيوس. ماتش الذهاب يوفى بالتعادل في الاليانز ارينا في انتظار مباراة العودة في السانتياغو برنابيو. وانتم زاد اكتبونا في commentaire شكون الفريق اللي مش ترشح لل finale، الريال ولا البايرن.